السلام عليكم أعزائي التلاميذ. اليوم جيت باش نشرح لكم بعجالة الدرس الثاني اللي هو لي زونغل الترن انترن اي لي زونغل كوريسبوندون. دونك الى لاحظتوا قسمت لو كور لدو بارتي دو غروند بارتي. لا بروميير بارتي انغل الترن انترن et la deuxième partie angle correspondant. alors بعجالة شنو هي angle alterne interne؟ بالعربية هي زاويتان متبادلتان داخليا كيف ما كتشوفوا في الشكل exemple 1. alors pour l'exemple 1 كتلاحظوا بان عندي دو droites qui ne sont pas parallèles. la droite D et la droite D' راهم ماشي متوازيين، وعندي واحد لا سيكونت، واحد المستقيم جا قطعهم ليا بجوج، واحد لا سيكونت. دونك الا لاحظتوا معايا غادي تلقاو باللي هادوك لي دو droites qui ne sont pas parallèles ها هما. الا طولنا دي et D' غادي يتقاطعوا لنا، دونك هادو ils ne sont pas parallèles، وهذه هي لا droite séquente. d'accord donc on parle des angles alternes internes. le mot interne ça veut dire داخليا، يعني الداخل ديال هاد جوج ديال لي دو droites qui ne sont pas parallèles، الداخل ديالهم كنهضروا على هاد لا بارتي interne، ما كنهضروش على لا بارتي externe، كنهضروا على لا بارتي interne وهما متبادلين داخليا، يعني متبادلين وحده هاد لونغل فيغ مع هاد لونغل فيغ، هادو كيتسماو دو زونغل الترن انترن، متبادلين يعني وحده دو دغوات وحده اغوش، ياك وحده في لابارتي دغوات ها هي، وحده في لابارتي غوش ها هي، وحده الفوق وحده لتحت، يعني على نفس المستقيم اي داخليا، يعني الداخل ديال هاد جوج مستقيمين. الوغ هاد لي دو دغوات لي دو زونغل هاد لي دو زونغل فيغ راهم الترن انترن، وحتى هاد لي دو زونغل روج حتى هما الترن انترن. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان شنو معنيت دو زونغل الترن انترن. هما هادو اللي عندهم لا ميم كولور واللي كيكونوا الداخل ديال هاد جوج مستقيمين، وحده من هاد الشيء وحده من هاد الشيء. مزيان. الوغ شنو هي الخاصيه هي اللي كاينه في ليكزامبل 2. اش كيقولوا لنا الا كانوا هاد لي دو دغوات باراليل، الا كانوا هاد لي دو دغوات دي اي دي بريم باراليل ياك افيك هاد لا سيكونت هادي، غادي يكونوا لينا واحد لي دو زونغل الترن انترن، جوج الزوايا متبادله داخليا ولكن متقايسين. لاحظوا معايا في المثال الاول هاد لي دو زونغل واخا راهم متبادلين داخليا ولكن ماشي متقايسين. مي في ليكزامبل 2 puisque les deux droites D et D' sont parallèles, alors هاد les angles alternes هادو راه حتى هما كيتسماو des angles isométriques. Ce sont deux angles qui ont la même mesure. هاد لونغل فيغ مع هاد لونغل فيغ عندهم نفس القياس، وهاد لونغل روج مع هاد لونغل روج عندهم نفس القياس. علاش؟ حيت لا droite D elle est parallèle avec la droite D'. donc هذه هي la condition، هذا هو الشرط. الا كانت D parallèle à D'، alors les angles alternes internes غادي يكونوا isométriques. donc هذا سي تري سامبل، ما كايناش فيها شي صعوبه نهائيا. غنمشيو دابا لا دوزيام بارتي نشوفوا شنو معنيت angle correspondant. alors angle correspondant بالعربيه هي زاويتان متناظرتان، يعني وحده كتشوف وحده، متناظرتان. غادا نشوفوا ليكزامبل 1. دونك عندي دو droites D et D' aussi qui ne sont pas parallèles. نقول لكم علاش ne sont pas parallèles باسكو الا طولناهم غاد ا سيغتان مومون غادي يتقاطعوا لينا. دونك دو droites parallèles مستقيمان متوازيين كنعرفوا على انهم دو droites qui ne se coupent jamais، ما كيتقاطعوش لينا نهائيا، واخا نطولوهم من الجهتين ما كيتقاطعوش. الوغ هاد لي دو droites D et D'، الوغ كما قلنا ils ne sont pas parallèles، بغينا نعرفوا فين هما لي زونغل كوريسبوندون، فين هما. الوغ لا ميم شوز، هما هادو اللي عندهم لا ميم كولور، هاد لونغل روج مع هاد لونغل روج sont deux angles correspondants. هاد l'angle bleu avec l'angle bleu aussi ce sont deux angles correspondants.
l'angle vert مع l'angle vert aussi deux angles correspondants et l'angle noir avec l'angle noir تاهما des angles correspondants. alors إلا قلت لكم علاش راهم correspondants شوفوا معايا مزيان غير au niveau d'observation راه تيبان لكم تيشوفوا في بعضياتهم. شوفوا معايا كيكونوا في لا ميم بارتي. alors في لا بارتي droite هاد المستقيم هاد لا سيكونت هادي القاطع ديال هاد جوج مستقيمين لا بارتي droite ديالو الفوق لا بارتي droite اون نو. alors en haut كاين هاد لونغل فير ولا بارتي droite ديال هاد المستقيم الفوق en haut كاين هاد لونغل فير. دونك هادي تتشوف في هادي هادو كيتسموا كوريسبوندون. ما يمكنش ناخذ هاد لونغل فير مع هاد لونغل نوار ونقول راهم كوريسبوندون. لا هادو ماشي كوريسبوندون. علاش؟ حيت هادي كاينه ادغوات اون هو وهادي كاينه ادغوات اون با. انا خاصني في نفس الاتجاه. لا كوريسبوندون كتكون لو الفير مع الفير شوفوا راهم في نفس الاتجاه. مي اللي كاينين ادغوات اون با راهما لي نوار. ها هما اونغل نوار افيك اونغل نوار. كنتمنى تكونوا كتشوفوهم مزيان. عاود لا بارتي غوش في اليسار ديال هاد لادغوات في اليسار ديالها اون هو كاين لونغل بلو مع لونغل بلو هادو كوريسبوندون. وعاوتاني ا غوش اون با كاين هاد لونغل روج افيك لونغل روج. دونك حتى هادو تيتسموا دو زونغل كوريسبوندون. مزيان. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا شنو معنيت دو زونغل كوريسبوندون. مزيان. هذا ليكزامبل 1 هيك يشرح لينا شنو معنيت اونغل كوريسبوندون. دابا غنجيو نشوفوا لا بروبريتي. اش تتقول الا كانوا عندنا هاد لي دو دغوات اللي كنا مثلنا هنا دي دي بريم الا كانوا عندنا باراليل. هاد المره عندنا باراليل. الوغ شنو غنستنتجوا؟ الا كانوا باراليل غادي يكونوا لينا مع لا سيكونت غيكونوا لينا دو زونغل كوريسبوندون ايزوميتريك. هاد لي زونغل كوريسبوندون غيكونوا متقايسين. هنا في ليكزامبل 1 راهم ماشي متقايسين. الا خدينا الغابورتور وعبرنا الزوايا اللي هما كوريسبوندون القاهم ماشي متقايسين. ولكن هنا في لي دو دغوات ملي تيكونوا باراليل الوغ راه تيعطيونا لي زونغل دو ميم ميزور angle égaux. alors le bleu تتساوي البلو le rouge كتساوي الروج le vert تتساوي الفير et le noir تتساوي النوار. مي هادو كيتسماو كاملين دي زونغل كوريسبوندون دو بيان سور اللي عندهم لا ميم كولور راهم كوريسبوندون. مزيان. دونك دابا شنو فهمنا من هذا الدرس؟ فهمنا بان بعدا عرفنا شنو معنيت دو زونغل الترن انترن نفرقوا ما بينهم وبين كوريسبوندون. باش تفرقوا بيناتهم راه هاد انترن راه كفيله انكم تفرقوا بيناتهم. علاش؟ حيت انترن هي الداخل يعني انترن متبادله داخليا وكوريسبوندون هي متناظره. داكوغ. مزيان. الوغ شنو استنتجنا؟ ان ملي تيكونوا عندنا لي دغوات باراليل هاد لي زونغل الترن انترن وهاد لي زونغل كوريسبوندون تيكونوا ايزوميتريك متساويين عندهم لا ميم ميزور. مزيان. الوغ وعندي اخر حاجه في هذا الدرس الا لاحظتوا راه الدرس ساهل وبسيط. اخر حاجه هي لا بروبريتي ريسيبروك. هي هذه اللي كتبت لتحت كاع لا بروبريتي ريسيبروك. اشنو تتقول لك الا صادفتي في واحد الشكل الا صادفتي واحد لي دو droites qui déterminent avec la séquente deux angles correspondants ou bien deux angles alternes internes اللي هما متساويين alors هادوك لي دو droites غيكونوا باراليل. غنقراوها ونعاود نشرحها. si deux droites déterminent avec une séquente deux angles correspondants ou bien deux angles alternes internes égaux زعما عندهم لا ميم ميزور ايزوميتريك alors elles sont parallèles. لنفرض هذه العكسيه ديال هذا الشيء. دابا هنا كنا كنقولوا بان الا كانوا هادو باراليل دونك راه هاد الالترن انترن غيكونوا متقايسين. هنا قلنا بلي الا كانوا هادو باراليل راه هادوك الكوريسبوندون غيكونوا متقايسين. العكس ديال هذا الشيء شنو هو؟ الا كان عندي واحد لي دو زونغل الترن انترن متقايسين او الا كان عندي واحد لي دو زونغل كوريسبوندون متقايسين هذا معناه ان هادوك جوج ديال لي دغوات راه غيكونوا باراليل. العكس ديال هادشي. دونك ديما الخاصيه الاكتيت هي تنخدموا بها. علاش؟ حيت بعد خطرات كنقول لك مثلا مونطري كو دي اي باراليل ا دي بريم. انت اشنو كتجي كدير؟ كتقلب على شي جوج ديال الزوايا اما كوريسبوندون ولا الترن انترن اللي يكونوا متقايسين. الا لقيتيهم تتقول فوالا بويسكو مثلا هاد لونغل فير
مثلا عندها سميه ا بي سي او بيان نيمبورط كوا. دونك هنا كنقولوا بويسكو هاد لونغل فيغ ايغال هاد لونغل فيغ وراهم ديجا كوريسبوندون، دونك راه دي باراليل راه دي بريم. هادي كنستعملوا هاد الخاصيه باش كنبغيو نبينوا التوازي. اما ملي يطلبوا منا التقايس وحنا كيكون عندنا ديجا التوازي، فجات مثلا عطاونا هاد لونغل روج كتمشي كتقلب على لونغل التيرن انترن معاها او لا كوريسبوندون معاها. علاش؟ حيت انت عارف بان ملي كيكونوا متوازيين راها تكون كتساوي لونغل التيرن انترن اللي معاها، او غادا تكون كتساوي لونغل كوريسبوندون اللي معاها. دونك هذا ما كان، هذا هو الدرس. يعني كنقدروا من هذا الدرس هذا كنقدروا باستعمال ديالو اننا اما نبينوا التوازي باستعمال الخاصيه العكسيه، او لا نبينوا القياس ديال واحد الزاويه معينه طالبين منا القياس ديالها، حتى هي كنستعملوا هاد الدرس هذا. نقدروا نجيو للتطبيقات من بعد في فيديو اخر. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا الفرق ما بين التيرن انترن ما بين كوريسبوندون، تكونوا عرفتوا الخاصيات بجوج ديال التوازي والخاصيه العكسيه، وان شاء الله نخدموا تمارين نحاولوا ابليكو فيهم هاد لي ريغل هادو. نتمنى تكون اموركم كلها بخير وعلى خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.